كلنا سمعنا مكالمة مسربة ونشرتها المدعية اللي اسمها مروة بنت الرئيس، اللي هي مروة يسري، المتهمة حاليا على ذمة عدة قضايا. وقالوا إن المكالمة دي مسربة ما بين زوجة المرحوم إبراهيم شيكا وواحدة، واتفاق على بيع كلية أو أعضاء. المفاجأة بقى هقولها لكم بعد ما تسمعوا المكالمة دي واللي جات لي. اسمعوا وارجع لكم تاني. الو، ايه يا عم تيتو عامل ايه؟ مين معايا؟ انا اوشا. يا وش عم تيتو، هو انا التسجيلات اللي بعتها ليك وصلت للناس ازاي؟ تسجيلات ايه يا باشا؟ التسجيلات اللي هي بتاعت ان البنت اللي اسمها هدى دي كانت عايزاني ابيع كليتي. ما بعتهاش لحد خالص غير هو واحد بس، وما قلت لك بعتها له مش خليه يجيب اسمك، فاكراه؟ اليكس بس، وما قلتلوش انت مين اصلا. وبعدين هم بيقولوا ابراهيم شيكا، بيقولوا ما مش انت تسجيلاتك انت دي. بس هو كده منزلها على التيك توك وصوتي بيقولوا مرات ابراهيم شيكا، انا شفت ورجعت التسجيلات بيقولوا مرات ابراهيم شيكا، ما جابوش اسمك خالص يا اوشا، بيتكلموا على مرات ابراهيم شيكا يا اوشا. ماشي يا عم تيتو. يا اوشا انت نعم. ما طلعت دين امي من النوم وصحيتيني. طبعا المكالمة دي بتثبت ان البنت اللي ورد صوتها في المكالمة الأولى اللي اتسربت قبل كده بتكلم واحد اللي قالت اسمه في المكالمة، بتقول له انت سربت المكالمة لمين وازاي الناس عرفت بيها؟ قال لها انا بعتها لواحد بس اسمه أليكس. بغض النظر بقى احنا بنتفق او بنختلف مع البلوجرز، سواء منين جاية أموالهم أو مصدر دخلهم أو غسيل أموال، مش قصتنا. ولكن موضوع تجارة الأعضاء اللي أثير الفترة الأخيرة واللي استند على المكالمة اللي قبل كده المسربة، أظن بتنفي هذه المكالمة. وعلى كل حال أنا هتقدم ببلاغ مرفق به المكالمة دي للتحقيق مع أطرافها، لأن فعلا ده تجدير للأمن والسلم وإثارة بلبلة والرأي العام. تحياتي.